بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا يا أرحم الراحمين. نواصل درسنا في كتاب الأجرومي في باب التمييز. قال صاحب الأجرومية: إنا مسسنا الأجرومي باب التمييز. التمييز هو الاسم المنصوب المفسر لمن باهم من الذوات، نحو قولك: تصبب زيد عرقا وتفقأ بكر شحما وطاب محمد صلى الله عليه وسلم نفسا واشتريت 20 غلاما وملكت 90 نعجة وزيد أكرم منك أبا وأجمل منك وجها، ولا يكون إلا نكرة ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. التمييز استنتونا الاسم المنصوب المفسر لمن بهم من الذوات، اسم فيه لأنها تواتون كالندغ الزوات الحال الدوكي ناسن فيه لأن نواتون كالندغ الهيئات. هذا الفرق. أيضا التمييز لازم ورتقل النكرة ولازم تقال النكرة ما هو معرفة. التمييز أيضا يكون بمعنى مين، المعنى ومين سيجا الحال انت يتضمن معنى فيه. هذا الفرق بينهم. وكل واحد من الحال والتمييز نكرة فضله إلى آخره. نجيب الأمثلة في القرآن. قوله تعالى: واشتعل الرأس شيبا. اشتعل الرأس شيبا. اشتعل فعل ماضي مبني على الفتح. الرأس فاعل مرفوع علامة رفعه الضم الظاهر على آخره. شيبا تمييز منصوب علامة نصبه الفتح الظاهر على آخره. أين لاحظت شيبا نكرة تقال آخر الكلام يميز أيضا الاشتعال. أيوة. وأيضا قوله تعالى: فجرنا الأرض عيونا. وفجرنا الأرض عيونا. فجرنا فجر فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بناء الفاعلين. نا ضمير في محل رفع فاعل مبني. الأرض مفعول به منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهر على آخره. عيونا عيونا تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهر على آخره. النسنف للاوين بإمكان الأمثلة وإذا نلغت دراسة القرآن بإمكان أن نقول: وفجرنا الأرض من عيون، تدخل عليه من يطلع معنا واضح. واشتعل الرأس شيبا. واشتعل الرأس من شيب. أيضا هذا معنى أنه يتضمن معنى من. أيضا يبين أيضا العداد. إن هذا أخي له 99 نعجة. إن هذا أخي له 99 نعجة. نعجة هنا تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهر على آخره. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. شهرا هنا تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهر على آخره. وهكذا هذا التمييز. والأمثلة اللي ذكرها صاحب الأجرومي نعرفها لكم. تصبب زيد عرقا. تصبب فعل ماض مبني على الفتح. زيد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهر على آخره. عرقا تمييز منصوب علامة نصبه الفتح الظاهر على آخره. وتفقأ بكر شحما. تفقأ فعل ماض مبني على الفتح. بكر فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهر على آخره. شحما مفعول به منصوب علامة نصبه شحما تمييز شحما تمييز منصوب علامة نصب الفتح الظاهر على آخره. وطاب محمد نفسا. طاب فعل ماض مبني على الفتح. محمد فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهر على آخره. نفسا تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهر على آخره.
واشتريت 20 غلاما. اشتريت فعل ماض مبني على السكون وتاء ضمير في محل رفع فاعل. 20 مفعول به منصوب بالياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع مذكر السالم. غلاما تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. وملكت 90 نعجة. ملكت فعل ماض بن على السكون والتاء ضمير في محل رفع فاعل. 90 مفعول به منصوب بالياء نيابة عن الفتحة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. نعجة تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. وزيد أكرم منك أبا. زيد مبتدا مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. أكرم خبر مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو منك جار ومجرور. أبا تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. وأجمل منك وجها. أجمل معطوف على أكرم والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو منك جار ومجرور. من حرف الجر والكاف ضمير في محل جر لأنه مبني. وجها تمييز منصوب علامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ولا يكون إلا نكرة. التمييز الكلمات تدردوكين كل تمييز اللي هو تدردوكين الأمثلة إلى كلمة عرقا وشحما ونفسا وغلاما ونعجة وأبا ووجها. كل تلك الكلمات كل تمييز منصوب وعلامة نصب الفتحة الظاهرة على آخره. ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. فإن الكلام ينقسم على قسمين سنتوزن والنس. عمدة وفضلة. فالتمييز يعتبر من الفضلة وليس من العمدة. عمدة الكلام يتوان المبتدا الخبر أو الفعل والفاعل. يتوان الإسناد في الكلام أيضا. أما التمييز للحال للمنصوبات تظهر التسنين كل الاستثناء والمنادى والمفعول به والمصدر وظرف الزمان وظرف المكان ومفعول لأجله ومفعول معه. هذه كلها تسمى الفضلة. تعتبر ليست ركنا في الكلام. يلا انت دين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا ونعوذ بك الله من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ونفس لا تشبع ودعاء لا يسمع ونعوذ بك الله من شر هؤلاء الأربعة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نعوذ بك من اللهم يسر لنا كل عسير ويسر أمورنا يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا شر الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين وقادتهم. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة. اللهم جنبنا بلادنا وجميع بلاد المسلمين الفتن ما ظهر منها وبطن. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء أهل السنة والجماعة في كل مكان. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أخوكم في الله عبد الرحمن.